السلام عليكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله نلقاكم في هاد la vidéo كامل بخير وفي صحة جيدة يا رب. والله توحشتكم ياسر، راني رجعت لكم فيديو جديد ووصفة جديدة، ان شاء الله يا رب تنال اعجابكم وتجربوها. كيما راكم تلاحظوا عسولاتي، راح نشارك معكم الوصفة تاع الكاطو الاوريو ولا بالشبيه الاوريو، وبكريمة جد مميزة ويخرج ما شاء الله غير 250 غرام. حبوباتي الوصفة المضمونة والأصلية راح تلقاوها مع يوميات أمل. تبعونا خطوة بخطوة وفرجة ممتعة وطيبة للجميع. وإذا كنتوا أول مرة تزوروا القناة اشتركوا وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وما تنسوناش بال j'aime و les commentaires الحلوين اللي ديما تشجعنا. يلا نروح للمطبخ نحضر الوصفة. لهنا عندي 250 غرام مارغرين تكون بدرجة حرارة الغرفة. عسولاتي لهنا نعطيكم كل تفاصيل الحلوى، تبعوني برك خطوة بخطوة. زدنا لها كاس من السكر الناعم، كي يكون جديد ما تغربلوش، كي يكون قديم غربلوه باش تتنحى الحبيبات، يكون خليط متجانس. لهنا خلطنا بال batteur ولا باليد ولا بال fouet كيما تحبوا، لكم الاختيار، حتى يولي القوام كريمي. زدنا رشة الملح، زدنا كوب من الكاكاو، لهنا كان غير متوفر عندي البني، تقدروا ديروا نصف كوب كاكاو بني ونصف كوب كاكاو اسود، تخلطوا ولا ديروا كيما درت انا. لهنا نخلط بشوي اقل درجة به ما يتناطرش الكاكاو. شوفوا حتى ولا القوام تاعها كريمي والريحة روعة. واش نزيدو؟ حبة بيض، خلطوها ندخلوها مليح. يعني وصفة جد سهلة وما نحكيلكمش على البنة، يعني بنين top top. وزدنا لهنا زوج صفار بيض، والبيض البيض ما طيشوهش، اقليوه وقزموا عليه الخضر يجي يهبل، ولا خبيوه في المجمد، لكم الاختيار. لهنا زدنا ال vanille باه تنحي ريحة البيض كيما موالفنا. نخلط مليح بال batteur لهنا حتى نتحصل شوفوا على كريمة. واش نزيدو لهنا؟ نصف كوب من المايزينا، النشا كيما نقولوا، نزيد ندخلها مليح. هاي لهنا هادو هما المكونات. واش نزيدو؟ شوفوا كيف القوام تاعها ما شاء الله. لهنا نزيدو كيس من خميره الحلويات، هذه la pâte sablée، ولهنا نزيدو الفرينة. لهنا عينكم ميزانكم، لازم تكون القوام تاعها طرية. ولهنا متشيحوهاش بزاف parce que الكاكاو يشرب ليه، خليوها شوي طرية، دوك تلقاوها واحد ل5 دقائق تلقاوها شربت. شوفوا لهنا خلوها طرية. واش نديرو؟ ال plan de travail تاعنا نضيف، رشوا القليل من الفرينة ماشي ياسر. هنا عندي الطابع الدائري يكون الحجم تاعو متوسط كيما راكم تلاحظوا. ندي كمية ونطرحها بالحلال، نفتحها من النص ونطلع، ومن النص ونهبط، ونقد بالكوبات من الاطراف. وما نساوش عسولاتي نغطيو la pâte sablée بكيس بلاستيكي. لهنا الطابع ندخلو في الفرينة مليح ونطبعو كيما راكم تلاحظوا. لهنا نساعد روحي نهزهم بالكوبات باه الشكل تاعها ما يتغيرش، ونحطهم في الصينية وندخلهم يطيبوا على درجة 180 في الفرن، ونحمرهم aussi من الفوق. لهنا نروحوا للكريمه المميزة الهايله، يعني بنينه. واش نديرو؟ 100 غرام من الشيكولا البيضاء ندوبها على حمام مائي، 100 غرام. ولهنا في اناء نحطو 125 غرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة. واش نزيدو عليها؟ 3 ملاعق من السكر ناعم، ويعني دير الكمية كاملة اللي عطيتها لكم. ويعني خرج لكم قدام حبه هذا الصابلي كيما نقولوا على جهتين، 38 38 76 حبه. ولهنا زدنا عسولاتي، زدنا 3 ملاعق من ال chantilly poudre. واش حطينا؟ 125 غرام زبده، 3 ملاعق كبار سكر، و3 ملاعق كبار من ال chantilly poudre. نخلط بال batteur مليح، لازم حتى يدخلوا في الزبدة ويذوب ويوليو رطبه الكريمة تاعنا، يعني الذوق تاعها هايل هايل، وزيد غير مكلفة بسيطة. شوفوا لهنا كيفاه بدا يدخل الخليط مليح. لهنا هاو ذوبت 100 غرام من الشيكولا البيضاء، نوعية جيدة تكون مستحسن بس تعطيها الجو هايل. نبردوها باك شوية، نخليوها تدفى كما نقولوا، ونفرغ بالكمية ونخلط بال batteur باه تزيد تطلع ويتضاعف الحجم تاعها، parce que فيها لهنا ال chantilly. ال chantilly كي نحطوا لها الماء ولا الحليب ولا الزبدة الدايبه تزيد تتضاعف الحجم تاعها. ولهنا شوفوا نزيدو نكملوا الكمية كامل مع التحريك المستمر. يعني حبوباتي درت لكم الوصفة ناجحة ومضمونه، وزيد نعطي لكم قداه خرجت لي بالحبه وبالكيلو ايضا نقدر نقول لكم قداه تخرج. اللي يحب يخدم على روحه ولا يديرها في المناسبات ليه في اي مناسبة، يعني حاجة présentable و prestige وتملى العين، يعني روعه. لهنا نكمل نهبط الشيكولا كامل ب spatule، و déjà راني قاعدة نطيب من هيكا في الصابلي، surtout اللي يكون بالكاكاو تولهوا عليه ليه يطيب. هاي الكريمة تاعنا ما شاء الله وجات بنينه، ولهنا هم طيبتهم كامل حبوباتي. شوفوا ما شاء الله خرجت لنا كمية هايلة، و déjà كنت دايرتهم بالحساب، راح دالي حبه خويا يموت على الكاطو تاع الشيكولا بصحته. لهنا يخرج لي قد حبه، قلت لكم 76 حبه، كي نديرهم فوق بعضهم يخرجوا 38 حبه. لهنا عندي كيس تاع الحلويات، هذا كيما نقول la poche بلاستيكيه برك، حطيت فيها الكريمة ودرت لها فتحه صغيرة برك، ما حبيتش نديرها عريضة. وشوفوا كيفاه ندير طبقه مليحة على الاطراف كاملة، نغطيوهم تاني ونحطهم ونضغطوا بشوي، ولازم تكون مليانة على الاطراف ما كان الفراغات، باه كي نكلاصيوهم بالشيكولا يجيو قد قد. شوفوا لهنا نديرو في راحتنا الحاجة كي نخدموها بحب وباتقان وفي راحة البال باه تخرج حاجة top. لهنا كامل حطيت نصف الكمية فوق ال plan de travail ودرتهم ضربه واحدة باش تسهل عليا الامور، ومليتهم مليح، مش يعني بزاف بزاف، حاجة مقدوده، ونغلفهم كامل ومن بعد كنقدهم بالحبه. شوفوا ما شاء الله خرجتنا كمية هائلة. لنا نروحو نكلاصيوهم بالشيكولا. لهنا عندي الشيكولا هذه 250 غرام، ذوبتها كامل على حمام مائي. لهنا هذا الكاطو يقولوا بالاوريو، انا درت بشبيه الاوريو ماكسون، فتحته مع النص، نحيت اللي في نصهم الكريمة هذيك. وشوفوا ساعات تلقى الاوجه فيهم الكريمة، واش ديروا؟ نحيوهم بالموس ومسحوهم بال pinceau ويطيروا وحدها. هاي لهنا الشيكولا بعد ما ذوبتها بحمام مائي زدت لها الزيت ملعقة كبيرة باش تعطيها لمعان روعه. ولهنا نغلفو بالحبه، و déjà كنت حطيتهم في الفيجدير باه تجمد شوية الكريمة وما يتحركوش مده 10 دقائق باك maximum. ولهنا لازم ننفضو مليح من الشيكولا ما تديليش كمية ياسر، ونحطوا نصف الحبة تاع الماكسون. هذا هو التزيين، بسيط وسهل. شوفوا قدامكم نفضتها مليح باه تخرج لي وتقدر تغلف لي كامل. يعني مع العلم غطيت لي غير 30 حبه الشيكولا هذيك، وباقي كملته بالابيض. ورانا وصلنا la fin تاع الفيديو، ان شاء الله كنت خفيفة وظريفه عليكم وتجربوا الوصفة هذه. شوفوا ما شاء الله درت لكم نصف ابيض ونصف اسود، جاو تحفة يعني. وشوفوا او كلاصيتهم كامل بالشيكولا، خرجت لي 1.5 كيلو كي حسبتهم بالميزان، وبالحب 38 حبه. يعني الكمية هذه بغير 250 غرام خرجتنا ما شاء الله. و même الديكور تاعها باهي، وزيد تحطوهم في les caissettes و les nappes هادوك يجيو تحفة. نقسمو مع بعضنا حبه تشوفوا كيفاه الشكل تاعها. لهنا جمدت الشيكولا. شوفوا كيفاه كيما الكاتو تاع الاوريو ولا الماكسون، والبنه top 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 هايل. يعني كي تشربوه ما تندموش، تولوا مدمنين عليه. شوفوا خفيف وطري. درك نخليكم مع سولاتي، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ووصفه جديدة. واذا تحبوا اي وصفه خليولي في les commentaires برك وانا ندير لكم. تهلاو في رواحكم، bye bye.